نصفي قلوب بعض. شلون؟ خلينا نتصالح. لا، مو هيك الصلح، بالاسد وما اسد. اسد وما اسد، لا عاد انت تفوت عندي تذب الفياله، تريد اسد؟ مو ها؟ اسد خير. مصطفى، انزل روح، ما اريد اشوفك. ما روح. استاهل اسد يعني؟ ايش كم مره داز لك اسد؟ يلا تمام، راح ادز لك اسد بس بالكومنتات. يعني داز بالكومنتات. يلا okay. okay، ثواني. شنو الاخبار؟ الامور منا منا، والله كل قصة تطيح من الثاني. نارا bye. روح bye، موتتني level على الفاضي، روح، قلبي خلصان من الفقر. هاي وين قاعدة تحكين؟ هلا هلا مصطفى. اي، شلونك؟ خلي اجمع اخبارك؟ براسك قفازات، تعال.